وتحكي هاي بالخليجي وكل شيء جوغ بتاع اسمه اذن المغرب ما شاء الله ما شدر شنو. انا تو مع خالته ام ميكس، خالته ام ميكس وما شاء الله هذه ساله ما متى شاء خالته؟ الله، تحكي بالخليجي ولا هي خالته ام ميكس؟ معناتها خالتها، خالتها ام ميكس، زعما تتربش خالته ام ام ميكس، ميكس تايتلها خالته، خالته هكا. اوكي خلت وجهك على الديسك البيزار كامل هكا. يبداو شي العباد يتقوحبوا الزبي على فازتها وكل، الى ان بداو يهبطوا في مشتريات تيك توكات مع بعضهم وزبي ومحلاه وعجبني ونحب وكل لركم انت كنت سب فيه فهمت. وكمل الضحى العربي فمن من شراء اخرى هبطت، قالت انت تتبع فيا زبي، قالت انت تتبع فيا موكي، تبعني في في الباث نتاعي الكل ومو شوف راجل اخر هزبي، مش تبعني حتى في الراجل بوم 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 في خالته حتى في خالته حتى في امه فهمت. هذه هي اللور نتاعها ولعبت وحما ستوري تخلع الخط من غاديكا وكلاشات ودرا شنو دوك. هذاك اش صار جمعتين التالي في تيك توك يا لوج، وانا ريت على الفيسبوك ريت على باج المدام الحكايه وكل دوك، عندي فكره على اللي صاير فهمت. توا ريتها في ماتش هذاك علاش كي قالت انا محترمه روحي تشقت بالضحك. ها مريك المريك كانت العجبها يا اخويا، علاش تظلم معلش كانت العجبها يا ربي حنا نقلب على بعضها. فهو كذلك ريت الشعبويه نتاعي مصبرها لوجه ما الملوكس دي ده مقاري سكان مش تبع لوجه لا ما نكس في عنده ما يحبش سبويلينا ديجا فما فازي ما يحبش احيان سكان متفرش في زوز فيديوهات يفسر والزبي والله يا خير الكوميونيتي ربي يفضلها. وقت اللي جبت عليه الموضوع ده حكيت وكلها بعثت لي فيديوهات في الديسكورد وفهمنا الحكايه الكل دو اجوس كذا ديجا معرفه قالتو امي ولا ميكس وش اسمه الكامل؟ شو اسمه ميكس هكا؟ نعرف على زبر امه انا يدي انا مشكلتي ماسترينج مشكلتي مش مشكلتي انا ميكس شبيه ديما يجي تونسيه مدينة، علاش تونسيه وعلاش مدينة؟ الكيك نتاعو الكيك نتاعو معناتها في الكيك نتاعو زي ما تكون تونسيه؟ وي اوكي ميكس احلى خالته ام ميكس غيره المفرطه نتاع غيره غيره كله فيها غيره فهمت. اي اما اما عبد يحب مع راجل يحب طفله بار اكزومبل سي نورمال شلوش عليها ديما ويني مع شكون بيان سور حاجه عاديه يعني تجم تكون زاد جوست يحب يطمن عليها مش معناها هو شك في حاجه زاد مش بالطبيعه اما لازمش يكون فهمك الضغط الكبير على الاخر نتاع 24/24 تليفونات كل شيء هذا كان يمشي معك اكزاكتومون. اما زاد من حق اي عبد باش يتفقد البارتنير نتاعو يشوف وين ومع شكون فاش قاعد يعمل هذاك ديجا قبل ما البارتنير نتاعو يخرج معناتها من الدار ولا حاجه يبدا هو اوريدي يعرف وين ماشي وين مش تعمل وش تخرج انا تخرج ليه تخرج شو سبي تسايب قالوا تخرج تخرج من الكلام يا ماكس ذاك قد تخرج مع كل هزب تخرج من الكوجينة تدخل التواليت باش تخرج الزب اللوجي فجرها شو عندها تخرج اسمع على جوجة برج ولاية جوجة الكونتوريو بتاعك اللي تعمله في اللايف هنيك في الراس ربي معك في الواتساب من بعد فضل معاركك من بعد ريتوه اللوش طوال الشلاغم هكا وزبي من بعد يتوقع بكله يبدأ يديك في الشلاكة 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 الله ان شاء الله المعارك اللي ما نعرفهم ان شاء الله جاي كل تربحهم صاحبي اللي متحكي بس عليهم ان شاء الله تربحهم تفضل ترى يلا اكتب كينج يا كورا اكتب تم بعد نوكي اقوى كوين الزبي تفضل اما كل دقيقه الو مع شكون كيفاش خرجت مع لا ذاك معاك ذاك معاك اي هذا هو اللي نحكي معاك على الاخر لا صحيح جوك به اي ومغيار يعني انت حذار في الغيره الحقيقه ما نعرفش ما نحسش بروحي مغيار برشا ولا حذار برشا راه في روحي لوجيك معش بوتيت بنجمع بعض يشوفوا حاجه ما نعرفش بار اكزومبل شنو مفهوم الغيره ساعه عندك اجي نحكيو خاطر الغيره راهي حاجه جينيرال مش الغيره كل بالشيره اكل تي جي وهذا بمغيار ولا يا الكينغ وي اللور نتاعو ذا شنيه ما انت كالعاده عندك البحث ذا مغني في باند اسمها لويز فهمت كاو وفيت اوكي يخدم بالليل معنا واضح واضح وصافو اللي غني وزن يعرف يضرب لغه معناتها نورمال انا غنيت وخاف من روح نتاع اللايف باندور معنا وي طب انت كي تعوم بيكيني ولا تعوم مايو ولا تعوم شنو قولك انت
يعني كان نعوم بكيني انت تتقلق معناتها وعلى الزبور من البكيني الحقيقة ايه علاش معناها نتقلق برشا مش نتقلق معناتها تولي حزار مغيار لا مانيش حزار اخي عبد ما يحبش صاحبته ولا مرته تحوم بكيني يعني حزار ما هوش حزار وميو يعني يا راجل مش معناها حزار هذيك هذيك مش هذيك خوها راجل وبوها راجل تعرف هذيك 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 انت انت داك البوست ملصقينها في البحر قال لك اخت الطفل كتب داريين دخل خوها وعمها قال دخل خوها وخالها وبوها وجدها للجهنم عمها يشطح الزبي شيء عمها صار واحد يصلي زبي حارق عصابه بعد تحشيله بنت مهدي مشفر مهدي مشفر جاي تكتب في الشات صحيحه الحكايه انا ما عرفش نقرا لك كومنتيرك على خاطرك ماكش تسريني جيد ما في تويتر ما في تويتر ستريمينج از ويرد وستريمينج از جاي ما عرفش نقرا لك كومنتاريتك حتى انزل حتى كومنتاريتك از جاي زيد يلا هاي والله جاي جاي على الاخر جاي انا كل جبتين مين اللي جبتي ولا لوين جيت الزبي في اللايف حسيت قوس قزحها انا ريت حمار وحشي بقوس قزح يجري الزبي في السريع كم اللي بغى ستريمينج از ويرد قال قاعد تحكي بالانجليزي الزبي ما عرفش بعدها عينات يدي تبري توش في عبد هادي زعيم فاش كيبس روحه يحكي كي قالك نسمع الموسيقى اللاتينيه يحشي فيه زبي يسمع كان عليه فرق سعيد في الجروب تيك ماو في السالة زبي شبيك تفضل والله الزبي راجل معناها راجل معناها بيان سور باهي مايو انت تعرف بيكيني شنو هو هو من دو بيس شنو اساميهم من دو بيس حاجه بالاس سليبو بوستو نعم والاخر ثلاثة بلايات زادة فهمت يعني هما زوز حاجات سوتيان وي اس و سليب و سوتيان وي سترينج الاخر بسليب شنو هي سليب و سوتيان ما ذاك البيكانيز ماني انا جبري قلت حي زهور قلت سليب و بوستو تخي قعر يا قعر يا دهبة تخي قعر بوستو نورمال يعني يجيك اني يقول لك نورمال تلبس القطعه هذيك وتخرج بها للشارع تقول لي لا مستحيل باركونتك يولي اسم بها حي الزهور تي فوق على الزبي في كونسير سفرا انا هوني يا ودي الزبي قلت انت تقحبوا برا هالزبي ديما تقحبوا على الناس الكل والله اش بها حي الزهور اش بها زهروني اش بها تونس بدي كنسب تونس العاصمه ما فما حتى حد يقول لي اش بها تونس الزبي اصلا فوق تونس بعثينها تنيك عاصمه تونس هاي الزبي دامي خذ اقول لك نابلي البارح ليه؟ عما ما يدفع عليها حد العاصمة مسكينة يجيو دفع يجيو دفع عليها العاصمة شوية يا زبي شبين الناس كنت دفع على جهتها كان العاصمة يا زبي بيع القضية طول والله منيك يا زبي بالمرسى والمنازل ريك حدك يا زبي برجو ليه اللي تعلم ناش تحكونه بتاع المرسى ما نحبش نسبها حسة فيها شوية لهوان يحكيو فرنسية غاديكا كل مرة ريت راجل كبير والله يسماني فيك عنده سانتور فيها كسانتور أوليس أو ميم طون فيها خمسة خيوط وكل خيط فيها كلب أكل كلب اللي بسبعة وثمانية ملايين عرفتوه دوك راجل كبير يمشي محلاء افيك ليشيان تياو ليشيو سامحني مش ليشيان ليشيو يمشي كي في المرسى وي وي تحفول المرسى نحبش نسبها الزب تهلكت لما خسام عادش فيدي وغير مخسوها والله وي سيفري سيفري تنكت نطلع صوت نطلع صوت لو جاي ودهما اوكي لحظه بركه صوتي هنا يمشي نيك فاشيك كي بدي صوتك عذب بدي صوتك يتحدى التكنولوجيا مش مش انا باش نطلع صوت لو جاي ودهما باش نطرش انا الاولاد مانيش طحان انا ما عصب عليك كينغ راه مسي عاش خويا ده فوالا هذا حقيقتك في وجهك هذا سيفري كينغ عشان انتم تو وليت تسمعوا في لوجاي يحكي وانا اللي تسمع في لوجاي عايط ريت تقوي ريت تقوي في لوجاي مشكله راهي صحيح صحيح مشيت مش مشكله منيك عليك ده ماكس كورديال مو احلى برادري صاحبي نتقابلوا ونعملوا كعبه مع بعضنا ديما ذاير لهم يقولها في الغي يحشي فيه عم كعبه كان معايا وي تبري فالورو كوشيت ان شاء
بربي لا بربي خليه رايح بروكو زبي لا تذكروه كيفاش انا مشيت موجود تاع برجوليه راه مرتين راه تمشي مرتين او مره ضيفوني واخي ضيفوك شدوك بالسيف نجمش تقول ما انت مروح ولا انت ماشي ما تنجمش تقول اه وي تعمل اكسبريس مع فالوروكو اكسبريس برو في بيفيت لحظه سكون دبو زمان يا خويا من الحماس لحظه انت والمدام مشيتوا حذاك كوبل صحابكم مع رشيد